اوك، بس اقول لك حلا يعني بالواقع. بالواقع شايفتها يعني وهاي. اميره. اميره. مو؟ لا، وبعدين بعد منو؟ انا ما قاعدة وياها هواي، بس احب هاي مروه همي. مروه تحبها ملاك. اميره ومروه بس ذن. آه! لا لا تقول اسم مروه. ليش؟ ما احب هاني، خلاص حبيها بينك وبين نفسك، انا هم بحبها بس لا تذكرون اسمها بال live. ليش؟ فهد مروه قضيتنا. زين، بعد شنو؟ انت من اكثر وحده تحبيها؟ انا ما احب اذكر اسم وحده، كل وحده لها معزة خاصة بقلبي، لان بس اذكر اسماء ينكلبن علي يعني بشكل عام. صحيح. ينكسر يا وانا يا انكسر، قومي خلنا ادوره. انكسر القلم كنت استخدمه، يا وقع. رجعت رجعت، واحد دز عليه. السلام عليكم. عليكم. وعليكم السلام. هلا، انكسر القلم. تذبيه وقع بالقاع راح. لا حبيبتي، ما راح اذبه، راح اراجعه. ما ابي بعد. صار لي شهر استخدمه. لا guys، هلا عيني، welcome ليلوش. عسل، انكسر قلمي وحطيت رجلك فوقه. guys، قلمي. تذبيه. ما اقدر. قلبي ما خلي هاي يطيني. الحمراء بداله برايي. لا، بعد ماكو. يما ايش قد فقريات. يلا عادي، مو مشكلة. باعوا guys، باعوا، هاي بي جوا هنا، اجيب القلم واطلعه وارسمه بالفرشة. اكو بي شوية. فلان كسر ليلوش، انكسر. ترى ب2 يورو كاتبيلك. اي، حتى لو ب2 يورو، منين لاني 2 يورو؟ كم شي موبايلك. هاك، خلي هاي الحمرة. لا، ما اريد، راح اخلي هاي. شوفوا هاي ايش قد حلوة. يا اشترى غيره، والله كنت اخذتها عطفت عليها واشتريت لها، بس المشكلة اليوم عطلة عندنا بالمانيا. اطلع الطولي. لا، هذا البارحة خليت. لا، هذا الخلي، هذا البنفسجي ما يبين. لا تحطي، مو حلو. هذه ملاك، اي ليلوش، هاي ملاك. ترى ميبلين هاي الماركة كلش معروفة. هو القلم بيش؟ 9 يورو يمكن لو ب10 يورو. ايه، يعني هاي الفقر نانا، حروح هسه اجي، ماشي فهد.